Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire. I'm finally facing it all. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أحمد الزربين رجعت لكم فيديو جديد. فيديو اليوم راح نلعب فيفا 22، معنا game خفيف إن شاء الله بيعجبكم. لا تنسوا ال like والاشتراك وبس استمتعوا بالفيديو. okay، تشكيلته عادية عادية، فيش فيها icon، فيش فيها لاعب الاسبوع. دفاعه والله okay سريع، دفاعه okay سريع. okay يلا بسم الله. اما والله قريبة، يا رب يكون ما بيعرف الشوط. حلو ما بيعرف الشوط. okay nice. حرام بالعارضة. nice احمد، فتح له مجال جول. يا عمري يا عمري ادرسون. شوف شوف هاي لزياش، لزياش، رجع زياش. okay وتمرر خطأ اصلا. تسديدة بيض لا تعيدها. okay خرب مع بعض، لا يا خسارة. nice. okay شبطت بظهره. okay وين نيمار؟ نيمار نايم. يا عمري اطلع يا نيمار، مرر. okay خلينا نشوف هذا الجول لعيونكم. الله حرام حرام. روح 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 يا طارق روح. لا مش مسلل. حكم الراية يشوف ان فيها تسلل بالرغم من هو الوحيد اللي بشوف، اللي بشوفها. خلص المنافس. يا عمري جيمس روح روح. شوف شوف هاي ضيعتها صح؟ لا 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 ما عليكم. يلا بقبة بقبة اسطورتي روح. روح يا زياش. كفو كفو كفو. تدخل يبعد الكرة. لعبة هات وخذ بين الاثنين. روح روح let's go. اولها بدناش نحتفل، خليها على الثاني. دائما بحتفل على الاول ببلع. نخلط على الثاني، ما عليكم يا اخوان. استحواذ قليل على الكرة من قبل الفريق الضيف في هذا اللقاء. حاول يجيب جول مالديني. لا وين راح مالديني؟ وين راح؟ يا خسارة جيبها. okay okay هي اول، okay مش اول كرة. okay nice. يلا let's go let's go. شوت شوت عاد يا حرام. okay تمام حلو. نسي يمرر بوجبا. يا عمري يا مالديني. ايوه هاي اول كرة بقطعها ترى. يلا اول كرة لا جول. حرام كيف تمريرة اجت. ليش مررها قدام مش عارف. GG GG يا عمري. محاولة لكن الحارس يتصدى لها بكل سهولة. نصف ساعة. خذ هاي، شوف شوف يا الله يا الله يا الله يا الجول يا الله يا الجول. نسيت احتفل من الفرحة. يا الله كيف اجى الجول، والله ما توقعت يجي جول. nice. في مجال الكرة يا حج، حج حج، بلاش طلع لك ملديني. ها okay اخوان والله جول رهيب. روح يا روبرت ليفاندوفسكي. لا اطلع يا فاردي، ايش بسوي؟ حرام. انطوني مارسيال. بدك تطلع من مالديني. okay بطلع من مالديني عادي عادي. المشكلة مالديني مش حمار، بس انا بعرفش ادافع. ايوه سمولينج 6 متر طوله، يسعد دينك مالديني. يلا روح روح يا عمي. زياش زياش let's go. هسا اطلع اطلع يا كريستيانو. ما احتفل حرام كنت اعمل سي. ايوه يا مالديني. nice والله درتهم صد اليوم كثير. ايش فيه؟ يا خسارة والله كانت رايح انفراد. يلا نيمار، نيمار ما سجلش اليوم. يا يا الله حرام ضاعت. ترى أول مرة بسويها هاي الحركة عشان هيك فرحان. ما عمري سويت زي هيك وحروت على الحارس. هذا انزحلقت والله، منيح مزحلق. والله سمولينج رهيب احسن من مالديني. يا عم روح يا زياش. اخوان زياش الحلو فيه بتقدر تشوت من بعيد زي هيك. شو هربونا. والله بدي احاول اجيب فيه جول افرجيكم كيف. زي هيك ايوه. والله كثير تيجي زي هيك كرات جول، والله رهيب زياش. جول. ايه لو مرر. اوه مرر. okay nice nice. GG 3-0. والله مالديني اتوقع انه كويس بس انا مش عارف العب فيه. بس والله سمولينج رهيب رهيب كثير. هاي مالديني. okay بس هون شباب بنكون وصلنا لنهاية الفيديو، بتمنى يكون الفيديو عجبكم، لا تنسوا ال like والاشتراك ومع السلامة.